Bonjour tout le monde, bienvenue chez Ecofiable, j'espère que vous êtes en bonne santé. Donc petite vidéo غادي نهضروا فيه la dysfonctionnement sur le marché du travail وغنشوفوا الكا ديال الشوماج. اول حاجه غادي نعطي واحد لا ديفينيسيون على الشوماج. سولون بي تي، هاد البيت هو واحد لورغانيزاسيون ولا واحد البيرو انترناسيونال ديال الترافاي كي هي اون اورغانيزاسيون انستالي في جنيف، وهي كتعطي واحد لي ستاتيستيك على لومبلوا والشوماج، كتعطي كاع لي ستاتيستيك على الشوماج في العالم كامل. دونك هنايا الديفينيسيون اللي كتعطيك كتقول بلي لو شومور هو كل بيرسون عنده ديباس لاج سبيسيفيك ولا سبيسيفيé et qui est au cours de la période de référence et son travail à la recherche d'un emploi disponible pour occuper un emploi. C'est-à-dire نعطي واحد d'autres définitions. هو اي شخص بلا عمل، اي واحد اللي كيقلب على واحد لومبلوا، كيقلب على خدمه وهو ديسپونيبل، يعني ما عندوش ما خدامش ولا داير شي عنده شي اكتيفيتي ولا دونك هو واجد انه ياخذ واحد البوست ولا يخدم يبدا بواحد لاكتيفيتي، وهو انه يعني قادر انه يخدم وكيقلب هو براسو كيقلب على طرافاي ريمونيري. دونك هادو كاع لي كاركتيرستيك ديال بيرسون اللي هو شومور. وهاد لو بيت considère que la personne qui réalise واحد l'activité اللي هي très courte ولا une activité اللي هي à temps partiel، يعني غير واحد المده، يعني كيخدم غير واحد المده، كي هاد البيت كي considérera comme un actif اللي هو occupé، tandis que le HCP هاد d'autres organisations كتconsidéra انها comme un chômeur. يعني هاد البيت هذا كيعتبر ان اللي كيخدم غير مؤقتا فراه هو كيتسمى مع البوبولاسيون اللي هي اكتيف، ولكن الاش سي اي بي هذه كيعتبروا باللي راه هو اون شوماج. فدونك باش نميزوراو هذا الشوماج هذا كيفاش كنديروا نحسبوا؟ اول حاجه عندي البوبولاسيون توتال، الناس كامله، كاع البوبولاسيون، اللي مريض، اللي كبير، اللي صغير، يعني كاع البوبولاسيون داخله كنهضروا عليها. هاد البوبولاسيون توتال كنقسموهم لجوج: الناس اللي كيخدموا اكتيف والناس لي سون اناكتيف ما تيخدموش، بحال الناس الكبار، الدراري الصغار. دونك هادو سون اناكتيف، ما كندخلوش هاد البوبولاسيون اكتيف. هاد البوبولاسيون اكتيف شنو كيفاش كنديروا نحسبوهم؟ كيفاش كنديروا نحسبوا بوبولاسيون اكتيف؟ كناخذوا ديك البوبولاسيون اكتيف، مثلا كيقول لك مثلا 100,000 مليون، ولا مثلا واحد الشيفر كيقول لك هذا البوبولاسيون اكتيف، كنشدو كنقسموا على البوبولاسيون اجي دو 15 اي بلس، الناس اللي عندهم من 15 عام الفوق. هاد البوبولاسيون هادو كنشدوهم كنقسموهم عليهم البوبولاسيون اكتيف على البوبولاسيون اللي هما اكثر من 15 الفوق، وكنضربوا في الصوم كيعطيني هاد الطو ديال البوبولاسيون اكتيف. عاوتاني هاد البوبولاسيون اكتيف كنشدوهم كنقسموهم على جوج: البوبولاسيون اكتيف اللي هي اوكوبي واللي هي ان اوكوبي. هاد اوكوبي هي الناس اللي كتكون خدامه، اللي خدامه. باغ كونطخ اللي هي اون اوكوبي كتكون اون شوماج. باش غنحسب، انا بغيت نحسب الناس اللي اوكوبي، غادي نشد هاد البوبولاسيون اكتيف اوكوبي غنقسمها على البوبولاسيون اكتيف الاصل، غنقسمها على الاصل، ما غاديش نشدها نقسمها على بوبولاسيون توتال، دونك غنقسمها على الاصل. كيما هنايا علاش شدينا وقسمنا على البوبولاسيون اجي؟ لان ما ندخلوش فيها مثلا الناس اللي هما صغارين. داكشي علاش درنا من البوبولاسيون اللي هما من 15 عام الفوق. كذلك هذه غنشدو البوبولاسيون اللي هي عليها كندويو اوكوبي ونقسموها على البوبولاسيون اكتيف وغنضربو في 100 غتعطيني الطو ديال لومبلوا. اما اللي هي ان اوكوبي اللي بغيت نحسبها غادي ناخذ اللي هي نيت البوبولاسيون اون شوماج وغادي نقسمها على البوبولاسيون اكتيف وغنضربها في 100. دونك هذا هما لي ميزور ديال الشوماج. الا بغيت نحسب كل بوبولاسيون كل وحده، قال لك مثلا فواحد ليكزارسيس حسب لي هاد البوبولاسيون اكتيف ولا هذا، على حسب ليكزارسيس كتاخذ لي دوني وكنت كتكون حافظ غير هاد الفورمول هذه وكتطبقها. دابا شنو هما لي تيب ديال الشوماج؟ عندنا 4 تيب ديال الشوماج. بيان سور الا جيتو تقلبوا في الانترنت غتلقاو بزاف، تقدروا بعد ما تقدروا تلقاو اكثر من 4 ديال لي شوماج، ولكن حنا غادي نهضروا على هاد لي 4 شوماج هما اللي غنلقاو في هذا في المقرر. دونك اول حاجه عندنا لو شوماج ستركتوريل et l'absence durable d'emploi sur le marché du travail. Ce type de chômage est la conséquence des mutations de l'économie. En effet, l'offre d'emploi sont modifiées en raison principalement des changements technologiques. ما علينا من هاد الهضره كامله،
هاد التيب ديال الشوماج هو ملي كتكون انت عندك واحد الفورماسيون اللي هي اناديكوات مع هذيك لي زوفر اللي كاينين. بحال انت مثلا عندك واحد الفورماسيون ولا عندك واحد لي ديبلوم في واحد التخصص ماشي هو داكشي اللي طالب سوق العمل. سوق العمل مثلا طالب واحد السبيساليتي، دارك مثلا لافورماتيك، هو اللي تقول لي مثلا السوق هادشي اللي فيه، ولا مثلا مطلوبه الكوميرس بكثره. انا مثلا دايرو مثلا فيزيك ولا داير شي برونش اللي ما راقيهاش في السوق. دونك هذا كيتسمى شوماج ستركتورال، ما راقيش داكشي اللي انا عليه داير الفورماسيون. الشوماج اللي هو فريكسيونيل سي لو طون كي va mettre une personne pour retrouver un nouvel emploi. انت كنتي خدام، خرجتي من الخدمه اللي ظروف مهم باش تعاود تلقى واحد الخدمه اخرى، كتبقى واحد البيريود، هذيك لا بيريود كتسمى شوماج فريكسيونيل باش انت كتعاود تقلب على خدمه اخرى. لو شوماج كونجونكتوريل هو واحد الشوماج طومبورير لي ا اون بيس بونكتويل دو لاكتيفيتي ايكونوميك. بحالاش مثلا بحال هاد لا كريز اللي كنا تسنى منها، هاد الازمه ديال كورونا، شحال من واحد خسر الخدمه ديالو، ما يعني جلس في الدار، يعني ما لقاش خدمه. دونك هنايا الشوماج كيكون عنده علاقه مع واحد لاكتيفيتي ايكونوميك، كتكون واقعه شي حاجه، شي ازمه اقتصاديه، ومن خلالها كنخسروا الخدمه ديالنا ولا الوظيفه. Le chômage technologique, c'est le chômage généré par une plus grande utilisation du capital technique dans le processus productif, robotisation dans l'industrie automobile. بحال مثلا واحد الشركه مخدمه 100 ديال الناس، هذوك 100 ديال الناس غادي تحيد هي ديك 100 الناس وغتجيب هي واحد لا ماشين، هذيك لا ماشين كدير ليها الخدمه ديال ديك 100 ديال هذوك 100 ديال لي بيرسونيل يعني ما محتاجاش ليهم، لان ديك الماشينه عوضات هذوك الناس هذوك. فدونك هاد الشوماج الناس غادي يخرجوا لان الماكينه عوضات بلاصتهم. فدونك هنايا كيتسمى الشوماج اللي هو التكنولوجيك ولا لا روبوتيزاسيون. هادو هما لي تيب ديال لو شوماج. سيتي une vidéo اللي هو très courte. Merci pour vous